من البيت ما عندك مهمه اليوم غير انت عند فتحي كميل وبس، وتوقف يوم رقم 7 هذا بس، ما لك شغل كلش انت تروح تنام وترتاح وتوقف بس عند اللاعب رقم 7 اللي هو فتحي كميل. ولذلك ما تقدر تطلعها منه على طول. كورنر حمود فليطح بيلعبها، يقطعها المدافع وتوصل الى دفاع الشمال. حلو، بدوا لاعبين يهددون الاتحاد السوفيتي وشباب سمر بدوا ايضا يلعبون، شكلون ايضا خطوره وعليهم المراقبه، معناها ان الكره في بلدنا والحمد لله متقدمه، وهذا الشيء الحقيقه بيشرف كثير. ورمي تماس اللعب فلاديمير، كره ملعوبه يقطعها حوطي يلعبها لفيصل الدخيل. منظرهم حلو الحقيقه، بيلعبوا الكره هاديه، اعصابهم هاديه، اهدى من اعصابي. المهم 17 اذا ماضى حمد وحمد فتحي كميل غير محله من الشمال. شوف 5 بيلحقه بعد، يباصيها وليد تنقطع وتوصل لفريق الاتحاد السوفيتي، وخطره كره ملعوب يحاول يعد ما فيها شيء. جمال يعقوب يدخل ما فيها شيء، بيطيح نفسه بالهواء، هذه شايفينها وعارفينها احنا في الكويت، عارفينها ريفار 17 والحكم من المكسيك ايضا عارف ان هذا شيء ايضا. كره ملعوبه توصل الى جمال يعقوب وفليطح حمد، وحمد يلعبها لكن في فاول على تنكيز. صح، فليطح مضبوط، لعب دفاع يمين مضبوط، اليوم يلعب في النص ايضا مضبوط. اللعب الدخيل حمد الدخيل مشتركه، كره عاليه، دخيل براسه توصل عند اللاعب الاتحاد السوفيتي سعد الحوطي. وليد الجاسم بيلمها، كره مع وليد يلعبها لسعد الحوطي، لعبها لحمد لسعد الحوطي. اللعب مره ثانيه توصل تنكيز، بيحطيها توصل للفريق الاتحاد السوفيتي، ياخذها وماشي، كره معاه يلعبها على طول الى 9. يوري يحاول يلعبها، دفعه فاول. واضح الدفع، واضح 6 اللي هو سيرجي شايف انه دافع ودفع، الحكم شافه. تلعب الكره وتوصل جهه اليمين الى نعيم جاسم، يلعبها طلعها اللاعب الاتحاد السوفيتي برا الملعب، رمي التماس. مضى حوالي 19 دقيقه من زمن الشوط الاولاني، والنتيجه ما زالت لحد الان التعادل بدون اهداف. ايضا طلعها اوت. شوف كفايه انه يوصلون دور الثمانيه يلعبون امام هذه الجماهير في دينامو موسكو، هذا يعتبر فوز كبير للكره الكويتيه. فتحي بيلعبها، شايفين جمهورنا 120 واحد، هذا الرش وهذا الطير وهذا فيدان، هذا الشباب ايضا معاهم من بعض اللاعبين اللي في الالعاب المختلفه، وكره ملعوبه في نص الملعب توصل جهه اليمين الى 2. تنكيز بيلعبها على طول الى فايدور، كره معاه بينقلها ويقطعها سعد، توصل لمحبوب، يخليها جمال يعقوب توصل عند احمد طرابلسي. خطوره لحد الان على الفريقين ماكو، اللعب منحصر في منطقه نص الملعب بين الفريقين. الكويت بيحاولوا يمرون كره يا لجاسم يا لفتحي يا للدخيل، هم بيحاولون فريق الاتحاد السوفيتي يا ليوري يا لفايدور يا لريفار. لحد الان هذا ريفار 17 لحد الان. طبعا الكرات تلعب قصيره، ويخلون بالهم شبابنا من الكرات القصيره اللي تاخذ اللي يحاولون يلعبونها. توصل لحمود فليطح كره معاه لحمد ابو حمد يلعبها الى وليد الجاسم، يطلعها اوت لاعب روسي. توصل مره ثانيه وليد الجاسم، تضرب ايضا في اللاعب فايدور كره معاه بينقلها في نص الملعب. اللعب ياخذ مكان 7 سيرجي، انما تنقطع وتوصل لفتحي لسعد بيحط ريله، ترجع مره ثانيه وتوصل في نص الملعب. 9 بياخذها اللي ماشي يوري وبيلعبها قدام، لكن وين لعبها لاحمد الطرابلسي سهله. هدت شويه مباراه، هدت اعصابنا شويه، ارتحنا. اول 20 دقيقه تكون صعبه على الجمهور، علينا كلنا، والكل طبعا بيراقب المباراه، وما في احد ابدا حتى يكلم زميله اللي يمه. المباراه مهمه ومثيره، ولحد الان ما فيها اي هدف. كره ملعوبه لحمود فليطح،
يطح بجرها جرة من اللاعب الروسي، توصل إلى وليد الجاسم. جاسم ينقلها إلى جمال يعقوب، ينقلها جهة اليمين لكن بيقطعها المدافع الاتحاد السوفيتي، ياخذها محبوب يلعبها ناحية نعيم سعد. لحمد ابو حمد ياخذها نعيم، يقطعها 4 من قدامه، ونعيم متابعه وترجع مره ثانيه وتوصل الى 4 اللي لعبها فاجيز، ترجع مره ثانيه توصل الى الحوطي، الحوطي يلعبها الى فيصل الدخيل، دخيل لحمد ابو حمد، حمد يلعبها بعرضيه جاسم يعقوب، انما بيطلعها المدافع قبل جاسم الثلاثه اللي بياخذها اللي هو الكسندر، زندر توصل الى فاجيز، وفاجيز كره معه، فاجيز بينقلها على طول، وهجمه مره ثانيه عكسيه لفريق الاتحاد السوفيتي يقطعها دفاع منتخب الكويت الوطني، توصل ناحيه الشمال الى لاعب الروسي اللي بيلعبها، يقطعها نعيم سعد، ياسر سهوله ونعيم سعد لعبها على طول، توصل لحمد محمد. يلا شباب، ترى فريق الاتحاد السوفيتي شايف انا هايب شويه، وكره الى الدخيل، الدخيل نعيم سعد، كره يمسكون كره ويلعبون كره حلوين، ناحيه الشمال كره ملعوبه لجاسم، جاسم بيعدي، بيحاول يمر جاسم اللي خطفها براسه، لكن بياخذها منه المدافع اللي بيعدي منه اللي هو تنكيز، تنكيز بيلعبها على طول الى فايدور، فايدور الكره معاه بينقلها في نص الملعب وتوصل مره ثانيه الى الفريق الروسي، بيلعبها 9 يوري هاتخوذ، يقطعها محبوب وبيطولها قدام، تطلع الكره ما يلحقها جاسم براسه، يلعبها توصل مره ثانيه. طاحنا بشينا مريلا جاسم يعقوب بعد ما توصل ناحيه سيرجي جافلو، في 2 سيرجي اللعب وتوصل مره ثانيه، تعدي من حمد ياخذها اللاعب الاتحاد السوفيتي، كره معاه بيحاول يمر، تنقطع، انما توصل لفريق الاتحاد السوفيتي اللي هو ريفار، وخطره طلعها طرابلسي، اللعب الى سيرجي اندريف، سيرجي اندريف كان فاضي قدام المرمى وزعلان، انما طرابلسي بيطلع لكن في اوفسايد. حدد مو راضي على الكره اللاعب، يقول الكره مو زينه، بعد ما شاته هو غلط، اخذها سيرجي اندريف رقم 7، يقول الكره انت اوفسايد، وبعدين الكره زينه والحكم فاحصها ودوليه، وكره مثل اللي لعبوها بالارجنتين، توصل لوليد الجاسم، جاسم يلعبها على طول الى فليطح اللي بيطلعها من اللاعب الروسي، بيلعبها ياخذها مره ثانيه، يا سلام، يقطعها سعد الحوطي، توصل انما يقطعها المدافع مره ثانيه، ومضى حوالي 25 دقيقه من زمن الشوط الاولاني، ولحد الان 0-0 بين الاتحاد السوفيتي وبين منتخب الكويت الوطني ومنتخب الاتحاد السوفيتي، كره ملعوبه وتوصل الى 10. فايدور بينقلها الى تنكيز، تنكيز بينقلها في نص الملعب ناحيه الشمال، توصل الى فلاديمير بينقلها، نعيم سعد مشترك معاه ياخذها، توصل تطلع كره منتخب الكويت رايح له ليش يوري، ليش رايح له يوري؟ لنعيم رمي التماس، توصل الى حوطي، فتحي ياخذها اللاعب اوليك بيلعبها على طول، توصل للدخيل، وهجمه بين فتحي وبين الدخيل، بيتاخر فيها لكن في فاول في دفعه، حقيقه الدخيل ملفت للنظر في لعبه من اللاعبين الممتازين فيصل الدخيل، وفعلا منظره في الدوره هذه حلو، كره يلعبها فتحي توصل عند نعيم سعد، نعيم كره معاه بينقلها لحمد ابو حمد بينقلها، لكن بينقلها وين؟ بيقطعها فاكس، تطلع كره برا الملعب اوت. رمي التماس فيصل الدخيل، لحمد ابو حمد بيلعبها، يقطعها المدافع من الاتحاد السوفيتي ويطولها قدام جهة اليمين، توصل على طول الى تنكيز بينقلها